اختي عيشاء التي اخذت معدل 19.8. يروح تعطي، روح بركيك بليت من ييك. الجزائر فيها قرايه دين الرب. كنت جيت الجزائر فيها قرايه زبياني قريت انا، كون انني قريت ماشي 16 30 سنة زبي عايش عند عمي فرانشيسكو هنا. على ما كنتش نقرا مليح، انا ثاني كنت نقرا مليح، ولكن الزبي كيفاش تقرا مليح؟ زبي صباط ما تقدرش تشريه صباط. الشعب الجزائري نيكمو صباط ما عندوش، يلبس البوناينو. البوناينو نيكمو نكحلو على بوناينو. اللي ما يعرفش البوناينو هو الحذاء البلاستيكي يا زبي، مخدوم بالبلاستيك والسيور تاعو بلاستيك، هو كامل بلاستيك والتقشيره تاعو بلاستيك. نيكمو تقول راح تدخل به في البحر sous-marin يا ربك، مضاد للبارجات البحرية يا زبي. هذاك هو اللي كنت راح نقرا به انا. كيف زبي انا واحد النهار لبستو نهار الف مبروك.